again. من الحدود السورية اللبنانية كمان زي السماق زي نفس الإنسانية. الله يعطيهم ألف عافية يا رب على المجهود العظيم اللي بيسووه، يا رب يعني يقدر يوصل صوتهم لأكثر عدد ممكن من اللاجئين في كل مكان. شفتوني قبل المخيم الزعتري، وهلا احنا في المخيم بلبنان صراحة وضعهم كثير أصعب عن جد من الأردن. فبتهيألي بلبنان الوضع يمكن من أكثر الأشياء السابقة. أنا شو عم بعمل صح ولا غلط؟ لا صح صح، انت قولك صح، شلون تسوين غلط؟ لا كيف؟ لا تجامليني.